السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال دايما بيتكرر كتير. دايما الأخصائيين الجدد بيسألوا أنا هعمل إيه في أول مقابلة مع الطفل. ولي أمر اتصل بيا وقال لي أنا عاوزك أجيب لك ابني تشوفه. أنا لسه شغال في مركز ومدير المركز طلب مني إن أنا أقابل أولياء الأمور وأقعد معاهم. ببساطة خالص المقابلة الشخصية، سواء كنت انت كأخصائي أول مرة تقابل الأم أو الأب أو الطفل، أو انت كولي أمر أول مرة تقابل الأخصائي، ببساطة خالص بتتلخص في حاجة اسمها دراسة الحالة. هتجيب حاجة اسمها دراسة الحالة، تمام؟ دراسة الحالة دي حاجة مثلا زي كده، يبقى فيها التاريخ المرضي بتاع الطفل، بيانات الطفل، اسم الطفل، عنوان الطفل، الاخصائيين اللي اشتغلوا قبل كده عملوا معاه ايه، اراء الاطباء اللي اشتغلوا معاه قبل كده شخصوا ايه، الاختبارات اللي الطفل عملها قبل كده عمل ايه وطلعت ايه. يبقى المقابلة الشخصية بتاعتك عشان تبقى هادي، عشان تبقى رزين. المقابلة الأولى بتاعتك عشان تبقى مالي مركزك مع ولي الأمر، تعمل فيها دراسة الحالة. وأمثلة دراسة الحالة كتيرة جدا جدا. يعني احنا عندنا دراسة حالة كان الدكتور عبد الشخص عاملها حوالي 30 ورقة، وفي ناس بتعمل دراسة الحالة عبارة عن ورقة أو ورقتين بس. ملخصها بيانات الطفل، تاريخ تطور الطفل، تسأل الأم ابنك اتكلم امتى، مشي امتى، فهم امتى، كتب امتى، قرأ امتى.